عزام ميدو. طب والله بركة انك لسه فاكرة ان في حاجة اسمها ميدو اصلا يا وزة. لا وزة مين بقى؟ يا عزة يا مدام عزة، حضرتك انا ميدو اللي اتلعب بيه الكرة واتداس على وشه وياما شرب براميل من الملح عشانك. ميدو اللي كان نفسه يلون لك الرملة وانت في ثانية الا ثانية سودتي حياة امه. ميدو ميدو احنا مش هينفع نتكلم هنا دلوقتي، امشي دلوقتي واوعدك ان انا هكلمك وهقابلك. توعديني وتمسكيني الهوا تاني؟ ما انت سابق وعشمتيني بالحلقه، خرمت انا وداني لما جاب الدم واخرها اديتيني كشاف على وشي. لا لا المره دي هكلمك بجد، هكلمك عشان عايزاك، عايزه اتكلم معاك في موضوع مهم. لا يا عز انا مش هسيبك تمشي ولا احلك غير لما اقول لك وتسمعي كل اللي معبيه، وانا اللي معبيه ياما ياما يا بنت السلطان. وطي صوتك. من ياما وطيت واتخرست وبلعت لساني. ياما اتعمل معايا الغلط واتقل مني، وكنا بنستحمله ونعدوها ونبلعوها عشانك ولا نسيتي؟ عشان خاطري، عشان خاطري يا ميدو، عشان خاطري لو بتعزني امشي دلوقتي، امشي وانا هكلمك وهقابلك. عزك؟ انا اتعلمت الكره على ايدك وكرهتك. انا بكرهك يا عزه. عارفه يعني ايه بكرهك؟ بكرهك من كل قلبي. بتكرهني ليه؟ عشان هربت من الذل اللي كنت فيه؟ عشان حبيت انضف؟ ميدو انا عمري ما عملت لك حاجه وحشه، افتكر كويس وراجع نفسك، عمري ما قلت لك بحبك، عمري ما قلت لك هتجوزك، لأننا ما ننفعش البعض. ميدو ميدو أنت طيب وابن حلال، بس أنا وأنت ما ينفعش البعض، لأننا كنا هنفضل عايشين في اللي إحنا فيه، كنتش هتقدر تقف لحمه. لا أقدر وأقدر أنهي كمان. مفيش أسهل من الكلام، إنما أنت ما بينتش أمارة واحدة إنك تقدر تقف له. ميدو اللي بيحب حد بيتمنى له الخير، بيحب له السعادة، مش يجي يفضحه ويفكره بالقديم. ده أنا كنت فاكرة إن أنت اللي هتقف جنبي، أنت اللي هتقف لحمه تقول له ما نسيبها بقى، ما نسيبها ربنا يسعدها، خليها في حالها. لا والله دلوقتي بقيت أنا اللي جاي عليكي وعايزة تلبسيني الغلط يا عزة. بص يا ميدو أنا عشان العشرة والعيش والملح هديلك فلوس كتير قوي، ابدأ بيها حياتك، ابعد عن النجس ده، اشتري عربية واشتغل عليها أوبر، وابدأ من جديد على نظافة. يا سلام، لو الدنيا مطرت فلوس مش هتعوضك يا عزة. أنا كنت بحبك بجد، بس أنت بعتي واخترتي الجني، استحملي بقى اللي هيجرالك قبلي وما تقوليش احيه. حمو قاعد جوه مع السنيور بتاعك دلوقتي. حمو؟